لما صار في قصف ما كانوا قنابل، قالوا إنه صواريخ. قلت لحالي يا ربي بيت مين رح ينضرب؟ بس لتكون جاية على بيوت إخواتي. اتصلت على المشتل اللي عند أبوه، قال لي نحن عم نضب أغراضنا ورايحين على بستان أمي. قال لي أنت تعي، وقال لي الصاروخ جاي قدام الدفاع الجوي. أنت ما بتخاف من القصف؟ لكن شو بخاف؟ قد ما كان الواحد بيتضايق انه تارك بيته وبيشوف كل هالعالم اللي بيوتهم خربانة. شوف، في كم مطرح بطهران انقصف بالصواريخ، منصور، فلاح، جيشة. الوضع يا جماعة صاير كتير عاطل. إن شاء الله بتموت يا صدام، إن شاء الله بتصير شقف ونتف مثل ما قطعت ولاد العالم قطع. برأيك صدام رح يهجم على طهران ولا لا؟ نحن رايحين وانت كمان روح، ان شاء الله وين ما بتروح بتكون بخير وسلامة. شو صاير؟ مين قصف؟ فريق الاستقلال قصف فريق برسبوليس. أنا فكرت إنه صدام قصف. استاذ أمير، كيفك يا ابني؟ يا صايع، شو فايت بحالة المحبة هلا؟ حبت تروح وراحت، شو يعني؟ تخانقوا. النوم الكتير لمرتي له أسباب علمية، هي حامل. صدام لأنه خسر بأكثر من معركة ورا بعض، فأكيد رح يبلش القصف بالصواريخ. تحليلاتك ممكن تكون صحيحة، بس هيدا منه سبب لحتى الواحد يخاف.